لكم الاخوان، في هذه الحصه غادي نخدموا واحد الحاجه جديده في الكور ديالنا ديال لانفورماتيك جيستيون في البارتي ديال الاكسل اللي كتعلق بواحد لا فونكسيون اللي هي ماشي فونكسيون لوجيك، ماشي فونكسيون دو كالكول، وانما كتسمى فونكسيون فينونسي. كيفاش فونكسيون فينونسي؟ يعني كنخدموا بها في الماتيماتيك فينونسي. باش ما نطولش عليكم، عندنا واحد الشخص ا مشى لواحد لا بنك. مني مشى طبيعة الحال لهاد لا بنك، خدا من عندهم واحد لومبخان، قرض يعني تسلف. دونك خدا واحد لومبخان، داكوغ. طبيعة الحال خدا واحد لومبخان ديال 100,000 درهم، وقالوا لي غادي نحسبوه عليك بواحد لو طو ديال مثلا 2%، وداروا معاه المدة اللي هي ان البيريود. قالوا ليه فلوسنا او الكريدي اللي حنا غنعطيوك دابا خاص تسالي هاد المدة، ما تبقى نتسالنا، ما نبقاو نتسالو. المدة طبيعة الحال شحال غادي تكون؟ مثلا غادي ناخدو مثال عامين. اول سؤال، هاد لوطو راه طو انويل، دونك هادشي اللي كيبان في الاول. نورمالمون الناس العامية ملي كتقول لي لوطو ديال 2%، اشنو كيسحاب ليه؟ كيسحاب ليه ان هاد 100,000 درهم، يعني فاش غادي دوز عامين غادي يجي الشخص ا وغادي يمشي عند البنكة وغادي يرد ليها 100,000 درهم ديالها، داكوغ، وغادي يزيدها 2% ديال اش؟ ديال هاد 100,000 درهم. نو، هادشي خطأ، حيت ملي قلت في الأول أن الطو أنيويل يعني هاد لوطو كيتحسب العام. شحال من عام هو؟ عامين. يعني في الحقيقة غادي يرد 2% ديال 100,000 درهم فوا 2. دونك لحد الساعة بدينا كنقربو شوية من اللوجيك. بمعنى آخر، واش هادشي كيعني أن هاد السيد اللي خدا 100,000 درهم مثلا هنا فوا 0.02 فوا 2، يعني أنه غادي يرد ليه 100,000 درهم وغادي يزيدهم 4,000 درهم. 4,000 درهم كيف درنا ليها؟ راح قلنا أن هاد السيد هذا اللي تسلف 100,000 درهم كيرد 2% كل عام من 100,000 درهم. في الحقيقة هادشي اللي كيعرفو الناس، مي في الواقع حاجة أخرى. شوفوا معايا هاد المثال باش تفهموا شنو غنديرو. وواحد المسألة أخرى ما بغيتش ننساها، هو أن هاد الشخص هذا البنك كيف غادي يتعامل معاه؟ راه ما غاديش تسنى البنك حتى دوز عامين عاد تسناه يجيب ليها الفلوس ويزيد الفائدة. نو، كتقسمها ليه على هذيك المدة. بحالاش كتقول ليه عندك عامين، عامين شحال فيها من شهر؟ فيها 24 شهر. كتقول لي سيدي على طول هاد 24 شهر، على طول هاد 24 شهر كل شهر جيب لي شويه. يعني كتخدم معاه بالتريطه، هما اللي كيتسموا لي زانويتي في الماتيماتيك فينونسي اكسيتيرا. داكور، نهار كتسمع التريطه شنو هو ان البنك داكشي اللي سلفاتك كتقول لك كل شهر جيب لي شويه، كل شهر جيب لي شويه. وداك الشويه اللي كتجيب ليها اش فيه؟ فيه جوج ديال الحوايج. فيه فلوسها، بحال دابا مثلا هاد 100,000 درهم، ناخدو مثال، شوف معايا، 100,000 درهم نقسموها على 24، كتقول لك عندك واحد 4,166. ها هي 4,166. هاد 4,166 شنو هو الفلوس ديالها زائد الباقي. يعني بحال مثلا كتقول لك شوف شريف واش نسلكك 5,000 درهم، يعني تجيب لي التريطه ديال 5,000 درهم. كتقول لي انت انت راك ما عارفش بان هاد 5,000 درهم راه فيها فلوسها زائد لي زانتيغي. داكوغ، هذا غير مثال التبسيط. المهم حنا ندوزو للمثال ديالنا ديال ليكسيل طبيعه الحال. دونك كما كتلاحظوا معايا بالنسبه للمثال شنو عندنا. دونك نساو هاد الطابلو، الو غادي نحيدو، نديرو لي كونترول اكس ونهبطو بيه لتحت. سي بون، نحطو هنايا ونرجعو للتمرين ديالنا. شوفوا معايا، عندنا واحد السيد كما قلت لكم خدا واحد لومبران ديال 100,000 درهم بواحد لوطو ديال 2%. دونك نحيدو هاد لانويتي، دونك نضطرو نساو هادشي. دونك ماشي مشكل، نرجعو الطابلو ديالنا باش تلاحظوا معايا شنو غادي ندير دقه دقه. سي بون، نساو هادشي كامل. والبيريود شحال هي؟ مثلا دارو معاه 24. سي بون، شنو غادي يديروا معاه في هاد 24؟ يعني من بعد شنو كنقصد بهاد 24؟ طبعا الحال كنقصد بها 24 شهر. الوغ غادي نقادو الطابلو ديالنا، ولا سينو في الاخوان غنديرو 12. علاش؟ باش يقدنا الطابلو، حيت هنا درنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، يعني بحال هذا 12 شهر. دونك
خصني نعرف هاد السيد مني كيخلص من نهار خدا كريدي ديال 100,000 درهم شحال غيبقى يخلص في الشهر، وكل شهر خلص واحد الطريطه شحال باقيين كيتسالوا. داكوغ. بحال مثلا كيجي عندهم كيقولوا مع الاخوان، هانتوما باش نديروها انا غنديرو واحد باش تفهموا اكثر. اكس هنا واحد جوج باردون دونك واحد ماشي مشكل جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود 10 11. شنو كنقصد بهم؟ دوك كنقصد بهم الإخوان لي موا. دونك هاهي لي موا يعني الشهر الأول الثاني الثالث. مثلا غيجي عندهم هو في واحد الشهر، اسمح لي نقدي الكولور باش نمشيو دقة دقة. دونك غادي يجي عندهم مثلا في الشهر الخامس ويقول لهم الاخوان شحال باقيين كتسالوني، يعني ديك البركه اللي خديت عندكم الكريدي من بعد ما خلصت مجموعه ديال التريتات شحال باقيين كتسالوني. الوغ لا فونكسيون اللي غنخدمو دابا عندها علاقه بهادشي اللي قلنا اون جينيرال. باش ما نطولش عليكم شوفوا معايا. اول حاجه كيخصني ندير هو كنسيليكسيوني على هاد الطابلو بحال هكا كو لي فالور اللي باغي نخدم انا عندهم علاقه بالفلوس يعني بالدرهم. هانت كتمشي لهاد 100,000 درهم ياك، هانت كتسيليكسي كتكليكي وكتجي لهنايا. دونك كتمشي اوتر فورم دو كونطابيليتي، شي راه كنا ديجا درناه. كتمشي للكونطابيليتي كتمشي للبلاصه وكتكليكي على ام باش تعطيك ام اد دي يعني الدرهم وكدير اوكي. دونك هاهي رجعت 100,000 درهم فاصله 00 درهم. نفس القضيه غنديرو هنايا، غنسيليكسيوني على هادشي كله وغادي نجي لهنايا بيان سور هي كونطابيليتي، غنجي لهنا اوتر فورما دو كونطابيليتي وغادي نمشي ندير ام، طلع ليا ام اد دي يعني الدرهم. اوكي مزيان. الوغ الاخوان لومبران ديالنا شحال هو؟ ها هو 100,000 درهم. شحال غادي نخلصو في لانويتي؟ حنا باقي ما عرفناش. حنا شنو عند بالنا؟ حنا عند بالنا اننا خاص تسالي 12 شهر ما يبقاوش يتسالونا. دونك هنا غندير جوج ديال الطرق باش تشوفوا لي فونكسيون كيفاش كندير ليهم. الطريقه الاولى باش تفهموا معايا، شوفوا غادي نمشي لهنا غنكليكي على هاد اف دو اكس انسيري ان فونكسيون اولا هاد البلاصه اللي عندها علاقه بلي فونكسيون. هانتوما جيت كليكيت هنا ولا نكليكي على هاد فونكسيون ويطلع لي واحد الطابلو بحال هكا. يعني لي فونكسيون جوج طرق، الا كنت حافظهم راه نجي نكتبهم مباشره. نورمالمون راه خصني نجي ندير مباشره ندير ايكال وندير في بي ام. مي لا نمشي معكم دقه دقه على دوك المكونات ديال لا فونكسيون دو في بي ام خاصكم تفهموهم. دونك غنكليكي على هنايا عندي تو، دونك الا ما كانش كنديرو تو داكوغ. وخصني نجي هنا نقلب على في، دونك ندير في هاي شتو في بي ام وندير اوكي مزيان. دابا هو ديك اللقطه ديال نقطه فاصله نقطه فاصله كيعطيهم لي هنا نيشان. هنا الاخوان كيسول على لوطو، شنو هو اللوطو اللي انت خدام به في هذا الكريدي؟ ها هو 2%. ولكن الاخوان هنا كاين واحد الاشكال، اللوطو اللي خدامين به حنا راه طو انيوال يعني العام. انا شحال عندي من شهر؟ عندي 12 شهر، يعني هذا اللوطو ديما خاصو يتقسم على 12. داكوغ. ان بي ام اش كيقصدوا بها؟ نومبر توتال دو فيرسمون بور لو رومبورسمون لو بري، يعني شحال هي المده اللي غادي تكفيك باش انت ترد للبنكه فلوسهم. شحال عندنا؟ 12. هاهي في ا، شوفوا شنو مكتوب هنايا. في ا لا فالور اكتويل سيتادير لا فالور بريزونت او توتال دو رومبورسمون فيتور، يعني ملي غتسالي المده شحال خاصك تكون رديتي ديال الفلوس. غنكونوا ردينا هادشي اللي هي 100,000 درهم. في سي كيقصدوا بها لا فالور فيتور، هادي ما عندك ما دير بها. علاش؟ حيت انت اللي كتعطي ماشي انت اللي كتاخذ. البنكه هي اللي هاد البنكه هنايا كيديروا باردون هنا كيديروا زيرو وهنا كيديروا داكشي اللي هما باغيين ياخذوا فلوسهم. انت في هاد في سي اللي هي فالور فيتور ولا لا فالور كابيتال، واش كتعطي ولا كتاخذ؟ راه انت هنا كتعطي، هنا كيقول لك شحال بغيتي تاخذ، فهنا غدير زيرو. بقات اخر حاجه تيب. شوفوا التيب شنو قال لك. ايتين فالور لوجيك بايمون ديبيت دو لا بيريود ولا فان بيريود. الكريدي الاخوان واش كيتخلص في الاول الشهر ولا في الاخر الشهر؟ بطبيعه الحال الاقتطاع راه كيدار في الاول ديال الشهر. دونك راه في اول مره فاش كدير الكريدي راه كيديروا الاقتطاع. دونك الا كانت ديبيت بيريود كدير واحد. داكو حنا نمشيو للمنطق نفترضوا سيدي حنا حتى لاخر الشهر عاد غيقطعوا لينا.
دونك الا كانت بيمون دو فان دو بيريود غادي نديرو زيرو. اوكي دونك هنا شنو عطاتنا بالموان، يعني 100,000 درهم شحال غيقطعوا لك بالموان، يعني شحال يقطعوا لك من الصالير ديالك 8000 درهم مده 12 شهر. غنشوفوا شنو غيجرى. هاد الموان الاخوان كتخلق مشكل، فغتجي قدام هاد في بي ام هنا ودير موان باش ترجع فالور موجبه. مزيان. الو اي فوا كيسالي الشهر الاول كنقول لهم ها اللي كنتو كتسالوني وها اللي قطعتوا لي من الصالير، ها اللي بقى كيتسالوك. شحال باقيين كيتسالوك؟ 91,000 درهم. دونك هنا كتجي دير ايكال، كتكليكي على هادي ومن بعد كتجي كدير بحال هكا. داكوغ. علاش درت هاد العمليه؟ حيت تردوا البال. بغيت ندير كليسي، ما عرفتش واش تصدق ولا لا. شتو ما كتبقاش طلع، حيت هادشي في الاول فونكسيون. ليكسيل شنو غيفهم؟ كتمهد ليه الشهر الثاني. الشهر الثاني كتقول له شوف راه عندي نفس الاقتطاع، كيقول لك مزيان. الشهر الثالث كديري كليسي بحال هكا. مزيان. هنايا الاخوان الشهر الثاني الحساب اللي غادي تقطع راه ماشي من 100,000 درهم، كتقطع من هذا. دونك هنايا كنديرو، ولا بلاتي قبل ما نكمل غندير واحد العمليه. شنو هي؟ هاد الناس هادو غادي يقطعوا ليا ولا كيتسالوني 100,000 درهم ياك. شحال غنبقى نخلص لهم على مده 12 شهر؟ غنبقى نخلص لهم 8400 اكسيتيرا. بغيت نعرف انا شحال تاع الفلوس ربحوا معايا. ساهله. دونك هنا غندير مثلا توتال. داكوغ. فغادي نجي وغادي ندير مثلا هنا نديرو بعد واحد العمليه باش نتاكدوا منها. دونك لانويتي شحال هي؟ هو هذا المونطون هذا. دونك شحال كيقطعوا لينا؟ 8400. 8400 كيقطعوا لينا على مده 12 شهر. دونك نقدر نجي ندير هنايا ايكال وندير السوم. السوم منين؟ من هنا حتى لهنا. بغيت نعرف شحال تاع الفلوس قطعوا لي هاد الناس. شحال داو لينا؟ 101. رديتو البال. وحنا شحال مسلفين من عندهم؟ 100,000 درهم. دونك قاطعين لينا 101,000 درهم. سهله. كناخدو داكشي اللي غيقطعوا لينا ناقص داكشي اللي تسلفنا من عندهم النهار الاول. شحال كتعطي؟ 1086. يعني شحال رابحين معنا ديال لي زانتيغي؟ 1086 درهم. دونك مثلا كون جينا خدمنا بالكالكولاتريس واش كانت غادي تعطينا؟ مثلا 100,000 درهم فوا صفر، باردون هادي 10,000 فوا 0.02. شوف شحال كانت تعطينا 2000. ولكن هذيك راه بالنسبه للشهره بدي زانويتي اكسيتيرا. المهم هادشي ما كيهمناش حنا دابا. اللي كيهمنا هو الطابلو كيفاش غادي يتريطا. الوغ في الشهر الثاني 8400 مناش غينقصوا؟ ما غتنقصش من 100,000 درهم، نو كتنقص من هاد المونطو. دونك هنايا غادي نجيو نديرو كليسي. دونك لاحظوا معايا شنو كيجرى. سي بون. شنو قلت لكم قبيله؟ هاد الشخص هذا غيمشي عندهم مثلا في الشهر السابع مثلا. هانتوما الشهر السابع غيمشي عندهم غيسولهم، غيقول لهم الاخوان شحال باقيين كتسالوني. غادي يجيو هما غيدخلوا للطابلو ديالهم غادي يلقاو بحال هكا. غادي يقول لي سيدي لحد الساعه في الاخر شهر سبعة، حيت هذه كتعني الاول ودي كتعني الاخر. في الاخر شهر سبعة غيقول لي باقيين كنتسالوك 41,000 درهم و32. علاش؟ حيت هاد 8400 راه داخل فيها لي زانتيغي ديالهم وداخل فيها فلوسهم. دونك هذه هي الطريقه كيفاش كنخدموا لا فونكسيون ديال في بي ام اللي كيخدموا في الابناك. في الاخر طلعت واحد الموان. شنو هي هاد الموان؟ هما في الحقيقه راه في شهر 11 شحال بقاو كيتسالونا؟ 7,000. ها هي. وشحال كيقطعوا لينا؟ 8,000. يعني شحال دايزه عندهم؟ 1000. باش انت هاد 1000 بحال انت كتسالى لهم باش ما تردش لهم، هذيك يقدر مثلا يدخلوا لك في لي فري ديال الدوسي باش العام الاخر ما تسالو ما يتسالو. هادشي الاخوان درناه بديك الطريقه الاخرى ديال اننا كليكينا على هنايا اف اكسيتيرا. دابا غادي نرجع اون اغيير نمسح هادشي ونخدم لا فونكسيون مانيول، حيت البروف يقدر يسولك مثلا كل حاجه اشنو كتعني. دونك هادشي كله غنديرو لي سيبريمي، هادي كذلك سيبريمي، هادي سيبريمي. دونك شوفوا معايا شنو كنديرو ايكال وكندير في بي ام، كنفتح قوس لوطو. فين هو لوطو؟ ها هو. ولكن هذا راه طو انيويل، يعني العام حنا بغينا الموا غادي نقسموه على 12 بوين فيرغول. نومبر دو بايمون، يعني الكريدي ديالك على شحال من مره بغيتي تبقى تخلصو؟ 12. ها هي بوين فيرغول. في اشني هي لا فالور اكتويل، يعني الفلوس اللي خديتي النهار الاول. ها هي في سي. الا انت كنتي باغي ترد شي حاجه، باغي ترد انت شي حاجه، لا باردون واش باغي تاخذ شي حاجه، نو انت غير كتعطي. دونك هنا غادي دير 0 بوين فيرغول. تيب
تيب عندك جوج حوايج، يا تكتب زيرو يا تكتب واحد. امتى كنكتبوا زيرو؟ الا كان عندنا البيمون في الديبي داني، نتمنى ما نكونش غلط. واحد في الفان داني، دونك غندير واحد وندير اونطري. دونك غتسمح لي بويسكو خصني نتاكد من هاد القضيه اللي قلنا دابا. نجي الفونكسيون باش ما نكونوش غلطنا فيها. دونك في بي ام اوكي. دونك نتاكدوا هنايا فاش كنجيو للتيب مثلا، قال لك اسيدي الا كانت فان بيريود كنديروا زيرو. نشوفوا واش هادشي اللي درنا. دونك فان حنا درنا واحد، خصنا نديروا الاخوان زيرو ماشي واحد. دونك فان دو بيريود هي زيرو، كتعطينا 8000 بالموا. هنا كنديروا واحد المهم ما زربتش بلاتي. شوفوا خرجت لنا بالموا. حنايا بحال هنايا قال لك هاد 100000 درهم راه غيحيدوا لك منها، ولا كل شهر غيحيدوا لك 8400. حنا ديك الموا باش ما تخلقش لنا مشكل كنجيو قدام في بي ام ونديروا موا. دونك لاحظوا معايا هادشي الاولاني عنده علاقه باش بلوطو قسمناه على 12. سي 5 عندها علاقه بالنومبر دو بايمون، ها هي كتكون ديجا عندك على برا. هاد سي جوج باش عندها علاقه بلا فالور اكتويل، ها هي 100000 درهم. هاد زيرو فالور كابيتال ولا فالور اللي غادي يعني الفلوس اللي انت باغي تاخذ. انت هنا ما كتاخذش، انت راه كتعطي. زيرو عندها علاقه بالفان بيريود، واش ديبيت بيريود كان ديبيت بيريود واحد، فان بيريود زيرو. درنا اونطري. نجيو هنايا سيدي نشوفوا شحال باقيين غيتسالونا. الوغ هادي ناقص هادي، مزيان. قلنا كنجيو هنا اخوان كنديروا ايكال وكنكتب هادي وكنجي لهنايا داكو، ها هي 8400. كنجي لهنايا كندير هاد لا فالور، يعني بحال ان الشهر الثاني لا فالور اللي غادي تحسب، يعني داكشي اللي غادي تحسب راه كيتحسب على داكشي اللي بقى. يعني الا لاحظتوا معايا الناس اللي باقيين عاقلين شويه على لا كونطابيليتي، راه بحال الشكل ديال لامورتيسمون ديغريسيف. كيفاش لامورتيسمون ديغريسيف؟ هو ديما انا لا فالور اللي كنبداو بها هي اخر حاجه بقات لينا في العام اللي قبل. هنا ايضا كندير جليسي ما عنديش مشكل. دونك كما كتلاحظوا هذا هو الطابلو ديالنا. مثلا لنفترض الاخوان ما عجبتنيش انا 12 شهر، جاني الطريطه غاليه، بنقول لهم على عامين. دونك هنا غندير 24. شوفوا هادشي كي غيتبدل، شفتوا؟ ولكن 24 راه خصني نزيد نكمل. ندير هنا 13 14 15 16 17 18 19 20 21 20 23 24. لاحظوا معايا خصني نكمل لا فالور هنا حتى لتحت، هنا كذلك وهنا كذلك. لاحظتوا يعني في 24 شهر صافي كيطلع لي ممكن ما بقاو كيتسالوني حتى شي حاجه. مثلا شويه بغاو يبدلوا لك لوطو، قال لك اسيدي هاد لوطو ما مسلكناش، ها ما دابا يديروا 5%. شوفوا هادشي كي غيتبدل، شفتوا كيتبدل لراسو، يعني ما عندناش مشكل وغادي هكاك. دونك نردو نديرو حنا مثلا سيدي 1%. دونك 1% التريطه ديال 4200. ردوها مثلا 12 شهر يعني غير عام. دونك لاحظتوا هنا بقى كيطلع الموالمو علاش نتوما حدهم 12. دونك هادشي نقدروا نحيدوه. داكوغ هنا طلعت بالموا، يعني كما قلت لكم هاد الموا شنو كيعني؟ انهم بقاو كيقطعوا لك في الشهر الاخر ديال شهر 11 لقاو راسهم كيتسالوك 7800، مي هما كيقطعوا لك في الطريطه 8000. هاد ال 542 كيدخلوا لك في الفخي ديال الدوسي. باش نيت فريمون هنايا خاصها تكون طالعه مثلا زيرو على سبيل المثال. مثلا سيدي انت مابقيتش تسلفتي من عندهم 100000 درهم، بغيتي تسلف مثلا 50000 درهم ولا 60000 درهم. شوف معايا شتي الطابلو كيبقى كيتبدل راسو. هادو التريطات شحال باقيين، شحال باقي لك في الكريدي، مثلا بحال لامورتيسمون ديال الكريدي، وهنايا الفينا ولا لا فالور اللي بقات. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا فونكسيون اللي هي لا فونكسيون مهمه بالنسبه للناس ديال ليكونومي جيستيون اكسيتيرا. فونكسيون عندها علاقه بالماتيماتيك فينونسي.